نحكيو في فتنس. في فتنس اليوم معايا نيوتريشيونيست اخصائيه التغذيه علا القرقوري. مرحبا بك علا. عسلامة، شنو احوالكم الناس الكل؟ ان شاء الله تكونوا بخير. دونك هاني اليوم باش نحكيو في موضوع ياسر مهم، ركزوا بالكدا. كان عندكم اي كيستيون تنجموا ترجعوا تحطوا لي دي ميساج على اللي تحب. اكيد الموضوع اللي باش نحكي فيه عامل ضجه كبيره، عامل البوز خاصه على السوشيال ميديا. دونك اليوم باش نحكيو على الكيتو دايت والا الريجيم كيتو. دونك هو ريجيم غذائي شنو يتمثل بالضبط، علاش اسمه كيتو، البروغرام نتاع الدايت هذايا شنو بالضبط، وقداش ينجم ينقص في الوزن، وشكون اللي ما لازمهمش يعملوهم، واسكو ينجم يكون فيهم ضرر على الصحه ولا. هذوما الاسئله الكل من بعد نعاودهم لك بشويه امي بتسلم عليكم تقولي لك من الليلي واحده انا باش نفسر لك بعد نعاود نسالك بالسؤال ما تخافش تقول هذايا داخل عليا بالاسئله. به الكيتو دايت شنو هو بالضبط؟ لو ريجيم كيتو دونك جاي من كلمه لو ريجيم سيتوجين اللي هو ان ريجيم اباز دو ليبيد، معناتها اباز دو غريس، ليبيد دهون. اوكي فوالا. دونك الديت نتاعنا باش تكون فيها 70% دهون، ايوه، باش تكون فيها 20% بروتينات، باش تكون نسبه السكريات قليله على الاخر اللي تنجم تكون 5%. دونك باش تكون حاجه غير المعتاد يعني. اكزاكتومون، معناتها انت كتقول لي برشا كاربس برشا دهون، معناتها قول لي سير هذا باش يضعف ولا باش يسمن؟ علاش هو اسمه سيتوجين؟ خاطر ليش كي ناخذوا برشا دهون الجسم نتاعنا باش يخرج لنا دي كور سيتونيك. دونك جاي من كلمه سيتونيك، كور سيتونيك، دونك ريجيم سيتوجين. تقول لي كيفاش انا باش ناخذ برشا دي غريس دي ليبيد وباش نضعف؟ هوني نقول لك خاطر ليش احنا ميم باش نعملوا ريجيم كيتو باش يبدا بازي على غريس باش ناخذوا كان ابور انرجيتيك قد ما نستحقوا. باغ اكزومبل انت تستحق 1800 كالوري، معناها الحريرات. فوالا. دونك انت باش تاخذ 1800 اما جوست يكون فيهم بروبورسيون كبيره نتاع دي غريس، معناتها لابور انرجيتيك نتاعك ماكش باش تفوتوا. دونك هكاك ما تسمنش. تو نجيو كيفاش باش نضعفوا بالريجيم سيتوجين. احنا قلنا هو اباز دو ليبيد، دونك الانرجي نتاعنا باش ناخذوها من لي غريس. احنا العاده في اي ريجيم عادي باش ناخذوا الانرجي نتاعنا من لي جلوسيد، ولي جلوسيد الكل نعرفوا احنا انه كي ناكلوا سكر باش نطلعوا انسولين، باش نطلعوا السكر بلوتو، كي نطلعوا السكر نخرجوا انسولين، والانسولين هي اللي مسؤوله على ستوك دي غريس. دونك احنا ما احناش باش ناكلوا دي سكر، دونك ما احناش باش نستوكيو لي غريس، دونك ما احناش باش نسمنوا. والحاجه الثانيه اللي تفسر انه ريجيم سيتوجين يخليني نضعف، انه كي ناكل انا برشا دي ليبيد في الغوبا نتاعي، فما هرمون اللي هي الهرمون دو ساسيتي اللي هي الغريلين باش تخرج اكثر من قبل، دونك باش تحس روحك ديما شبعان، ودونك هكاك تولي تنقص وحدك في الماكله. كيما نقولوا احنا واحد ياكل كي ناخذ برشا ليبيد. وي هيك عليه احنا كي نقولوا ناكل انا كوسكسي يبدا في وسطه برشا لحم، نحس روحي هكا كليت برشا دهون، نقول لك والله ساي قهمت 3 ما عرفت نجي نزيد ناكل، تقعد العشيه مقهم كيف ما نقولوا. دونك بريسك نفس الحاجه احنا في الريجيم سيتوجين باش ناخذوا برشا دي غريس، دونك باش نشبعوا برشا، باش نخرجوا برشا الهرمون دو ساسيتي، وهكاك نوليو ما ناكلوش برشا، دونك حتى سونساسيون دو فان عندنا باش تقول لي ياسر. معناتها ماش باش نوليو نحسوا بالجوع، نوليو نحسوا ديما روحنا اللي احنا مقنعين وشبعانين. علاش اسمه كيتو؟ دونك فسرت لنا على خاطر ليش البدن نتاعنا باش يصنع لنا لي كورتيتونيك اللي هي باش تولي سورس لولينيه نتاع الانرجي، في عوض باش ناخذوا السورس لولينيه هي لي جلوسيد باش تولي لي كورتيتونيك. دونك البدن نتاعنا باش يولي اون ديفيسيت تاع السكر. هذه ما فهمتيش لي كورتيتونيك اش معناها؟ شوف احنا كي باش ناخذوا ريجيم فيه شويه سكر، البدن نتاعنا مش باش يلقى جلوكوز، مش باش يلقى مصدر للطاقه، دونك باش يكمل هيك الريزيرف نتاعنا اون جلوكوجين، باش يكمل لي ريزيرف اللي عنده ويدور يلوج على الطاقه يصنعها من لي ليبيد اللي احنا ديجا كليناهم. واضح. كي نصنعوا الطاقه من لي غريس اللي كليناهم، البدن نتاعنا باش يخرج لنا دي كورتيتونيك. دونك هذيك عليه ديما اي لي كورتيتونيك هذوك اللي باش يخرجوهم لنا، هذوك هما اللي يضعفونا؟ لا مالا احنا باش نضعفوا كي باش نستعملوا الجريس اللي عندنا، خاطر البدن باش يولي يستعمل الجريس في عوض باش يستعمل لي سكر. اما او ميم طون كي نستعملوا الجريس باش نخرجوا شويه دي كورتيتونيك، هذاك علاش تسمى ريجيم سيتوجين. اما نحب نفسر هوني حاجه، ردوا بالكم راهو اللي يعمل ريجيم سيتوجين باش يطلعوا لي كورتيتونيك في بدنه، دونك هذاك عليه باش تولي عنده بعد جمعه ولا 10 ايام هكاك باش تجي ان غريب سيتونيك، معناتها باش يحس روحه باش تظهر عليه كيلكو سيمبتوم، مثلا ريحه نتاع فمه تتبدل، تولي عنده بينالين سيتونيك، باش يحس روحه
تعبان فاشل كل قريب كيف ما نقولوا. اما هذه راهي ناتجه على لو ريجيم سيتوجين. هيك علينا نعاودوا ناكدوا ردوا بالكم لا تعملوه وحدكم، راهو ماهيش حاجه تتعمل كيف ما يجي، خاطر كل واحد وبدنه شي يسحق. به البروجرام نتاع الريجيم هذايا معناها كيفاش ينجم يكون؟ باهي كيفاش ينجم يكون باش تولي الماكله نتاعنا اباز دوغري. ساعه نعاود ونقول شنو ما تقولي باش ناكل برشا دي فروماج، كيفاش باش ناكل برشا زيت، كيفاش نعمل معناتها. نقول لك لازمنا احنا باش ناكلوا دي غريس، اما لازمنا ناخذوا لي بون غرا، خاطر كان ناكل كيف ما يجي راني نجم نمرض نولي عندي اون هايبرتريغليسيريديمي، نجم نطلع الدهون في الدم، نجم نعمل هذيك الكوليسترول، نجم نعمل كوليسترول، نجم نعمل هيك الشحم في الكبده كما نقولوا احنا ولا شحم في الدم. دونك كما نقولوا واحد باش يعمل وحده يجي طبها يعملها يولي يهلك بدنه اكثر من اللي هو باش ينفع بدنه بالريجيم سيتوجين. الوغ كو هو ريجيم سيتوجين معمول باش ننفعوا به البدن نتاعنا. دونك لازم نعرفوا كيفاش نعملوا. شنو باش ناخذوا؟ نجموا ناخذوا الزيوت الباهيه كما زيت زيتونه، نجموا ناخذوا الويل دو كولزا بوسكي لي تري ريش اون اوميغا 3. ما لازمناش نكثروا برشا. شنو بالضبط ويل دو كولزا اللي هو موجود في لي سوبر مارشي، تلقى عدد بوسه مكتوب زيت الكولزا. اوكي هو زيت عباد الشمس مش الميس. الكولزا هكا فوالا زيت الكولزا به اوكي. نجموا ناخذوا زيدا لي غرين اولياجينوز معناتها توسكي لوز لي نوا كاجو، هذوما كلهم فيهم نسبه هامه من الدهون، والدهون نتاعهم تكون كاليتي باهيه. زيدا نجموا ناخذوا لي بواسون بلو كيما السردينه كيف ما التون، ونجموا زيدا ناخذوا السمون بون. نعرف انه مش الناس الكل تنجم تشري خاطر غالي شويه، اما اللي باش يعمل ريجيم سيتوجين ماهوش متوفر في ماهوش متوفر صحيح. دونك هيك عليه ريجيم سيتوجين ماهوش سهل العمليه نتاعو خاطر الكوم نتاعو غاليه شويه. وزاد لازمنا نستعملوا الافوكا اللي هو زاد مش موجود برشا في تونس، مش العباد الكل تقدر تشري سيزونيير ديجا نحن جينا دونك ما نلقاوهاش الايامات الكل. دونك راهو ريجيم سيتوجين راهو صعيب شويه. نشوف انا هكا ساعات في لي باج فيسبوك نلقاهم ياكلوا الفرماج، ياكلوا برشا لي كريم فريش، ياكلوا برشا خاصة سلامي وجامبون المرقاز وكل هذوما راهم صحيح فيهم دهون، اما راهو الدهون نتاعهم خايبه. دونك يوليو يضروا رواحهم. دونك ماذا بيكم اللي يحب معناتها يولي يسال ان سبيسياليست باش يعرف شنو ياكل بالضبط، خير ما اللي يضر بدنه خير في عوض ما ينفعوا يعني. واضح. به الريجيم هذايا قداش معناها اللي يبدا يعمل في الكيتو دايت ولا الريجيم كيتو قداش ينجم ينقص في البوا نتاعو؟ هو كل واحد عنده لو ميتابوليزم دو باز نتاعو، كل واحد بدنه كيفاش يفا رياجير، كل واحد كيفاش باش يتعامل مع الريجيم. دونك ما نجمش نقول لك بالضبط قداش باش طيح من كيلو مثلا في شهر ولا في نص شهر، كل واحد وبدنه كيفاه. اما متى يعطينا متى ريزولتا باهيه اون بيرد دو بوا، هذاك علاش ديما العباد اللي يبداو ديموتيفي ولا عملوا برشا دي ريجيم قبل ما مشاوش معاهم سي يفدوا كي يعملوا ريجيم سيتوجين يتماشى معاهم يطيحوا بالكدا في البوا. اما ردوا بالكم ما تفرحوش برشا، لازمكم تعملوه بالباهي باش ما تضروش بدنكم يعني. ونحب نقول زاده ابار انه الريجيم سيتوجين يساعدنا باش نضعفوا، راهو نجموا ندخلوه في باش نداويو به برشا حاجات اخرين، خاطر هو اول ما ظهر الريجيم سيتوجين جاء للعباد ليبيليبتيك يعني اللي عندهم الصرع. اوكي دونك العباد اللي عندهم صرع يعملوا لو ريجيم سيتوجين باش يريحوا لو سيستيم نيرفو نتاعهم، وهكاك تنقص الفريكونس نتاع ليبيليبسي. ومن بعديك ولا يظهر للعباد لي كونسيرو باسكو لا سيلول كونسيروز ساليمونت على لي سكر، والريجيم سيتوجين ما فيهش دي سكر. دونك يولي لو ريجيم سيتوجين اون اسوسياسيون بيان سور افيك لا شيميوثيرابي يساعدنا باش نقصوا باش في ساعه نتخلصوا من الكونسير اللي عندنا اللي رفعوا علينا الناس الكل. ومن بعديك ظهر توا في البيريود اللي هي ولا كما نقولوا طالع موضه العباد الكل تحب تضعف به. صحيح هو يضعف، اما كان كي يبدا بيان ما كالكولي وكل شيء واضح. به الكيتو هذيا معناتها اسكو الناس الكل ينجموا يعملوه ولا فما عباد ما لازمهمش يعملوه؟ فما عباد ما لازمهمش يعملوه كيف ما لا فام انسانت بيان سور، العباد اللي صغيرات معناتها لي زونفون، العباد اللي يبدا لي ام سي نتاعهم اقل من 27. لي ام سي هو المؤشر اللي نحسبوه الطول على الوزن وكل باش نعرفوا قد ايه عندنا اي ام سي. اللي يبدا عنده اقل من 27 ما يعملوش اي ام سي. مش معناها نسبه سور لا تاي او كاري. لا اي ام سي هي البوا سور لا تاي او كاري. نعمل الوزن نتاعي على طولي اون متر فوا 2
او كاري بلوتو باش نحسبوا باش نلقاو عدد كي نلقاو العدد هذايا اقل من 27 راني ما نعملش ريجيم سيتوجين. يتعمل الريجيم سيتوجين في لي كا دوبيزيتي موربيد معناتها كي يبدا لي ام سي 30 32 اكثر يعني. معناها كيما نقولوا مؤشر تعرف به لو تو نتاع لوبيزيتي معناها اذا كان عباد اقل من 27 ينجم ما ينجموش نسميه معناتها اوبيز برشا باش خاطر اللي يمسي اقل من 27 راهو عنده ان سور بوا ماهوش اوبيز. فهمتك. دونك فما دي كريتير معناتها باش نعملوا. وبيان سور كي يبدا واحد عنده ايبر ولا ايبوتيرويدي معناتها الغدد يخدموا ولا ما يخدموش بالكدا، اللي عنده كوليسترول طالع، اللي عنده ضغط الدم، معناتها الامراض الكل راهم ما يتمشيش معاهم بريسك لو ريجيم سيتوجين ابار كيلكو مالادي اللي ديجا قلت لك عليهم بكري. دونك ردوا بالكم مش هكا نقرر باش نضعف نمشي نعمل ريجيم سيتوجين. واضح. به فشنو هي المضاعفات اللي تنجم تصير معناتها؟ هل ينجم يكون فيه مضرة على الصحة؟ ينجم يكون فيه مضرة بيان سور كما قلنا كي يبدا مش محسوب بالكدا. ينجم هو أول حاجة راهو إلي مونوتون معناتها مش تلقى روحك ما تنجمش تاكل برشا حاجات كما مثلا حتى الخضرة تولي تختار كن الخضروات اللي ما فيهمش برشا سكر باسكو لي غلوسيد ندوف با ديباسي لي 5%. دونك مثلا أنا باش ناكل طماطم ولا سفناريا ولا حاجة لازمني نحسبهم أون غرام. باش ناكل طرف بطاطا يولي ممنوع عليا خاطر فيها برشا دي غلوسيد ما تتفد ياسر من الريجيم. ابار سا كيما قلت لك عندنا الغريب سيتونيك تولي هكا تحس روحك ديما فاشل ولا لين نتاع ريحه الفم تاعنا تتبدل. زيد ينجم كي نعملوها بالخايب يطلع لنا الكوليسترول لي تريغليسيريد، نجم نعمل فوا غرا كي تبدا الكبده تولي مشحمه وكل. دونك ماذا بينا لو كان معناتها نردوا بالنا منه معناتها مش حاجه سهله تتعمل كيف ما تجي. واضح. ميرسي بوكو علا. نحن مازلنا مكملين مع بعضنا، خليكم برونشي نرجعوا لكم شويه.